تعالوا مع بعض ندخل على طول على طول جري كده من غير كلام على الغدا. ده أهم حاجة في الحياة. نخلصوا الغدا عشان نقعدوا كده دماغنا رايقة. جايبين فرخة اهو، بصوا مضحيين النهاردة، وجبنا فرخة محترمة 3 كيلو إلا ربع. بيقولوا كده، مش عارفة يا بنتي والله بيوزنوا حاجة. وتلاقي مش عارفة، عشان ما اظلمش حد واتكلم ايه كلام ملوش لازمة. صلي بقى معايا على الرسول. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عشان ايه اللي بيغش في الميزان ده حسابه عند ربنا. هو احنا بنروح عند اي حد يقولك ده عمل كذا، احنا بنعرف حاجة؟ الميزان بتاعه بيبين ان هو 3 كيلو الا ربع، 3 كيلو 2 ونص. لكن فين الحقيقة؟ الله اعلم. وبعدين تروحي تشتري من عند ده تلاقي ميزانه غير واحد تاني، تلاقي في حجم الحاجة ومختلفة عن اللي انت جبتيها من ده. ما تفهميش الصح فين، فربنا اللي بيحاسب، احنا مش هنحاسب حد. فزي ما انتوا شايفين كده، مسكت الدجاجة دي، الفرخة دي عملت 300 جنيه. المهم قلت لها تعالي يا بطة كده، هتتقسمي على العيلة هتقضينا، يعني يعني هتقضينا، انا مش جايبة حاجة زيادة اكتر من كده. ربنا يا رب يرزقنا ويرزقكم بكل ما نتمنى. المهم رحت ماسكاها مقطعاها بعددنا كده، قسمتها علينا يعني من النهاية، اللي هي ايه كل واحد ياخد جزء كده. وهبتدي بقى اغسلها. طبعا انا كنت اصلا شطفاها كويس جدا على وضعها اول ما جت من عند الفراخجي، وكنت نقعاها في ليمون وملح. شطفتها كويس جدا جدا وما خليتش فيها ولا ريشه، عشان ما كنتش فاضيه وما كانش ينفع اركنها حتى لو على رف التلاجة وهي بزفلطتها ومكان ايد الراجل. هو بصراحة في الحتة دي نضيف جدا جدا جدا، بينضف الحاجة كويس جدا. اللهم بارك. ورحت ماسكاها بقى ايه تاني، عايدة عليها تاني بقى كده وغسلاها، وهو مخليها زي الفل اصلا ما فيهاش حاجة. وبرضو ايه دي تعتبر تاني غسلة ليها كده. فهو الحمد لله على كل حال. ربنا يا رب يديم علينا النعمة ويرخص لنا الحال ويصلح حال بلادنا وكل البلاد العربية يا رب، اللهم امين. يبعد عنهم الحروب ويهدي الحال ويبعد عننا اي شر، اللهم امين يا رب العالمين. صليتي بقى معايا على الرسول؟ اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. خلاص مسكناها شطفناها. همسك بقى انا طبعا هصبن البلاستيكة، وهصبن الحاجة اللي كنت بستخدمها والحوض وكل حاجة، وهرجع اغسلهم تاني. انا عارفة ان لسه الفراخ مركونة على الرخامة، يعني على القطاعة كمان، يعني ممكن تنزل حاجات، فكل ده هيتغسل اكيد تاني. بس اهم حاجة عندي دلوقتي ان انا اغسل البلاستيكة اللي انا هرجع هحط الفراخ فيها تاني، مش مكان ما زفرتها اجي حاطة فيها الحاجة، لا. تمام خلاص، انا ركنتها اصلا خالص ورحت حطاها في المصفى عشان خاطر ايه تصفي بقى ميتها، ما استخدمهاش وهي في الميه. يعني مثلا ما اجيش اعملها على طول بعد ما اطلعها من الميه، لا. اتضح لي ان الجزء ده مهم جدا جدا جدا، ان احنا نسيب الفراخ ربعايه كده، ربعايه لحد ما تصفي ميتها في مصفى وتبقى رايقه وزي الفل وما فيهاش ولا نقطه ميه. ده كمان بيقلل جدا جدا من ايه، من الزفاره بتاعتها، ما يخليش فيها اصلا زفاره. تمام اهو، مصبنا بقى الدنيا وخلينا الدنيا زي الفل، ورشه كحول محترمه كده بالبخاخ بتاعنا. بلاش كحول عشان مش كل البيوت متوفر فيها كحول. رشه ايه، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، رشه خل في البخاخة كده. لازم يبقى عندك على الرخامة البخاخة بتاعتك على طول فيها خل بمية كده. تمام. مسكت بقى عود الكرفس ده، لان انا بقالي مدة طويلة جدا ما عملتش صينية الفراخ اللي ولادي بيعشقوها بيعشقوها، وانا كمان طبعا. ومفيش حد اكلها من ايدي الا لما دعالي بجد. مسكت بصلتين كده كبار، وطماطمتين وقرن فلفل وكرفس، وربطة كرفس ب5 جنيه. وكنت مقطعة بطاطس برضو تمام التمام، ومقطعاها للصينية يعني دواير دواير كده. همسك بقى الحاجات اللي انا محضراها، اللي هي البصل. اول حاجة انا مكترة البصل عشان لما بتطعم صينية البطاطس والفراخ بيطعموا جدا.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ورحت ماسكه الكرفس بتاعي كده ورحت مقطعاه، والبصلايه التانية والطماطمتين. اول مره احط لها طماطمتين، يعني ممكن تستغني عنهم، بس انا قلت ايه، تطعم بالمره يعني تدي طعامه اكتر. فلفل اسمر، ملح، وبهارات فراخ. ده اللي انا حطيته، وحطيت كمان روزماري. بهارات فراخ معلقتين حلوين كده. وبعد كده حبة روزماري بقى يدوا ريحة وطعم ونكهة كمان. وممكن بعد ما تعملي الصينية بتاعتك وتجهزيها خالص، تحطي 3 ورقات لوري، بحيث تعرفي اماكنهم كده تبقي تشيليهم ساعة ما تيجوا تاكلي. افرم بقى فرم ناعم جدا، لان ولادنا والجيل اللي ما يعلم به الرب العباد لو لقى بس حتة بصلة كده ممكن يعني هي كده كده بتدوب اصلا مع الفراخ والتسوية، بتدوب يعني بتروح في حتة تانية. المهم، تمام، جهزنا الخليط بتاعنا، جبنا الصينية، هنرص بقى البطاطس. والله يا بنات نفسي تجربوها بجد، ونفسي تكتبولي انكم جربتوا الطريقة دي، هتدعولي من قلوبكم. حاجة جديدة وتجنن تجنن تجنن، والتست بتاعها عالي جدا، وحاجة بصوا ولا في الخيال كده. اهو مسكت بقى حتة من الخليط كده، ورحت ايه، دعكة بيه البطاطس كلها. تمام. وهمسك بقى قطعة قطعة من الفراخ دي، وهاجي ايه عامله له مساج عالي جدا برضه بالخلطة بتاعتي دي. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صليتي معايا على الرسول؟ اكتبي لي بقى كومنت حلو، وانا فرحانه جدا جدا جدا. كل حبايبي وكل اخواتي اللي لاقوني الحمد لله، اقسم بالله وحشتوني موت موت بجد. ام محمد وام ناصر حبيبه قلبي، وجوجو نور عيني، وام ملك، وام احمد، بجد انا فرحانه بيكو جدا. الحمد لله. وكيكة القمر، الحمد لله الحمد لله. يا رب كله يجي، يا رب يا رب كله يرجع لي تاني ويبقى معايا في قناتي الجديدة. بجد انا فرحانة جدا ان انتوا لقيتوني. انا بصوا بيجي يحصل لي حالة انشكاح كده غير طبيعية وانا قاعدة، اول ما بقرأ كومنت لحد من اخواتي اللي كان معايا في قناتي الكبيرة اللي فاتت. والله يا بنات ببقى في قمة سعادتي أول ما ولادي يلاقوني كده. ماما في حد أكيد كتب لك كومنت وقال لك إن هو، أقول لهم أيوه الحمد لله الحمد لله. ببقى فرحانة جدا. في أمل، في أمل طول ما ربنا موجود، في أمل في الحياة الحمد لله. مسكت بقى كل الفراخ بتاعتي، دلكتها بقى تدليكة قمر تحت الجلد، وبقيت افتح في اللحم كده واحط من الخليط والكبداية. الكبدة بالطريقة دي في حتة تانية. انت ممكن على فكرة تجيبي كبد وقوانص وتحط وتعمليها بالخلطة دي على بطاطس من غير فراخ خالص. يا نهار ابيض يا بنات على طعم الكبدة، تجنن. ان شاء الله هعملها برضو بالطريقة هي بس بدل الفراخ كبد ان شاء الله، عشان بجد الكبدة انا بعشقها بالطريقة دي. وحبة مية بقى بتاع مج مية كبير حلو محترم كده، تيجي حاطاه رشة زيت بسيطة لو حبة، مش حبة وبتكتفي بدهون الفرخة خلاص، لو حبة يعني ايه كده. وهحطها طبعا بقى ايه على بصوا بنضف على طول مكاني، لان ايه يعني على قد ما نقدر ايه عشان ما يحصلش عدوى او ما يحصلش حاجة من مكان الفراخ وكده. رشة زيت، وهنيجي مغطياها بقى بورقة ألمونيا، والمفروض نحط ورقة زبدة قبليها، بس ايه يعني انا ما كانش عندي وما بيبقاش عندي بصراحة على طول، ورق الزبدة ده مش بيبقى متوفر عندي يعني. فورقة ألمونيا، ونسمي الله، ونحطها بقى فوق البوتاجاز تاخد غلوة، بعد كده نحطها في الفرن. وممكن تحطيها في الفرن وخلاص، يعني مش شرط بوتاجاز ولا حاجة. اللبن بقى بصوا كان عندي في الفريزر كيلو لبن. بصي يا حبيبة قلبي، ممكن تحطي اللبن من عند اللبان عادي جدا، عشان الفكسانة اللي بتقولك لا ما ينفعش تحطي اللبن من عند اللبان. ما هو يا حبيبتي بيغلي في الفرن على درجة 280، يعني ايه اكتر من كده؟ لا برضو لا، يعني خلاص يعني 280 وهو بيغلي في البرام. مش لو في ايه ده لو في عفريت هيطلع. المهم هي بس اي فزلكه وخلاص. انا كنت بحط الرز على البرام متلج بتلجه، بس عشان هو كتله واحده فلازم يتفك عشان اعرف اوزعه على ال3 برايم. بصوا بملى البرايم
الا ربعها، يعني بتملي البرامة رز الا ربعها، بتسيبي الربع. وبعد كده بروح اغسله، طبعا انا رحت غسلته ورجعت. هنا اللبن كان فك على النار او سخن او دفى. انت بس النقطة دي ممكن تعمليها لو انت مستعجلة، تخلي اللبن يغلي. لو انت مستعجلة عشان خاطر يغلي معاكي بسرعة والرز يستوي بسرعة. لكن غير كده عادي، ميه من الحنفيه، قصدي لبن من التلاجة، من اللبان، من اي حته. انا كل اللي خلاني احطه على النار عشان انتوا شفتوا اللبن كان كتله واحده، فانا عايزه اوزعه على الثلاث برايم، مش هعرف اوزعه غير اما يفك، عشان كده حطيته على النار. اللي متابعني من قبل كده هيعرف ان انا كنت بحط اللبن اقسم بالله بكتل تلجه من التلاجة عادي جدا، ما بيأثرش في اي حاجة. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك تبارك الله. عشان ما حسيتش نفسي عمر ما البرايم دي خيبت ظني. او بعدين يا بنات، البرايم في البرام الفلاحي ده ليها طعم ونكهة غير اي حاجة في الدنيا. يعني ممكن تعملي في طاجن بايركس او في طاجن اللي هو الطاجن التاني ده اللي هو الفخار ده. مش فخار، مش عارفة، طاجن كده، مش عارفة، نسيت اسمه. الواحد لما بيجي يتكلم بيبقى بينسى حاجات كتير. شايفين شكل البرايم؟ حاجة وهم، حاجة فاخر من الآخر. وما تحطيش الإدامة بتاعتك مع مع اللبن وانتي بتدخليها الفرن، لا. تحطي بس ملح، لبن وملح وميه، لازم تحطي ميه على البرام، ما يبقاش لبن صافي. وتخرمي بقى يا قلبي كده بظهر معلقه رفيعه بتاعه شيش طاووق اي حاجه، وحطي بقى. ويا سيدي بقى دي زبده اللي هي كريستال، انت بقى يا سيدي لو عندك كمان سمنه فلاحي او زبده فلاحي هتوديلك الدنيا في حته تالته ورابعه وخمسه. وكلي بقى كده يا اختي، وادعي لاختك من قلبك. بجد حاجه شغل فاخر من الاخر، اقسم بالله برايم. وتغرفي بقى تلاقي الرزايه برزتها، مش تغرفي كانك بتغرفي مكرونه بشاميل ماسكه في نفسها وقطع قطع. وتبقى الواحد عامله نفسها ان هي طلعت البرامه. لا طبعا، البرايم دي لازم تبقى مفلفله. بصوا ده توك توك معدي من تحت البيت، كانه معدي من اوضه نومنا. المهم هنرجعهم تاني بقى الفرن على نار هادية يتلدنوا زي الرز ما بتشرب، وترجعي توطي عليه بالظبط كده. هتحطيهم وتسيبيهم يتلدنوا. شوفوا بقى شكل صينية الفراخ كمان، حاجة كده يا سيدي يا سيدي، عجمية يا ناس، عجمية. بص اتكبت مني. هروح انضف بقى واوريكم بقى شكل الاكل وانا بغرفه. بصوا برايم الرز، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ده انا كمان عندي الاضاءه مش عارفه مالها تعبانه كده، او انا ما كنتش منوره النور كويس. بصوا بنات الرز، بصوا الرز مفلفل ازاي، مفلفل قمر. وريحته ونكهته بقى طالعه بقى، الريحه بالزبده باللبن. يا سيدي يا سيدي، ايه القمر ده؟ بألف هنا وشفا على قلب ولادي وقلوبكم يا رب يا حبايب قلبي. البطاطس دايبه دوب، عجميه عجميه، والفراخ كمان دايبه دوب. طبعا هبتدي بقى اغرف لكل واحد الطبق بتاعه، واوزع كده الرز والبطاطس. وبقى ايه، حاجه شغل فاخر من الاخر. بألف هنا وشفا على قلب ولادي وقلوبكم يا رب. شايفين الفراخ مستوية بسم الله ما شاء الله. بتمنى ان الفيديو يكون خفيف على قلوبكم وعجبكم. واوعي تنسي تحطي لاختك لايك، ولو ما اشتركتيش معايا في القناة اشتركي معايا. وادي عطيتلك فكرة غدا بكرة سريعة جنب حبة مخلل، جنب طبق ملوخية. يعني اللي تحبي تعمليه. لو عندك طبق خضار بايت كمان، وكده كده في بطاطس اصلا. انتي بيعتبر ده انا بالنسبه لي ده الخضار اللي بناكله جنب الاكل بتاعنا. وبالف هنا وشفا على قلب ولادي وقلوبكم يا رب يا حبايب قلبي. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجه سكر سكر. يا سيدي يا سيدي يا بنتي يا اوشه. وبرضه احط بقى ايه المنابل الفراخ بتاع الطبق ده، وهم بقى يمدوا ايديهم ياخدوا من ايه، من البطاطس وياكلوا. بتمنى ان الفيديو بجد يكون عجبكم. واكتبوا لي كومنت واتنين وتلاتة، بجد بحب كلامكم. ومتبوسة مني على خدكم كلكم يا اعز واغلى الناس. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، واترككم في رعاية الله وحفظه. باي باي.